دخلوا. ناض الشعب، ناض الشعب، ما خلوش الغراوين يخرجوا، عاد باش راحوا. دخلوا. المدير تاع l'OPGI تاع سيد الهواري وجا l'huissier والاخرين la police وزوج ما عرفتهم شكون، كاع لابدين ساكودويات. هيا جا قال لي بلي مدام حنا عطينا لك convocation باش تخرجي. قلت لهم انا ما عنديش وين نروح، من نخرج ديروا لي حل، ما عنديش وين نروح. قال لي دبري راسك، قال لي بلي لمي قشك وخرجي. قلت له ما نخرج، قلت له انا منا مانيش متحركة، قلت له ما عنديش وين نروح. مول الدار قال لهم صح من نخرج اعطوني مهله، مهله شو ندير فيها. هيا قعدوا يتعذروا معاه، هو كان خازن قرع، كان خازن بيدو تاع l'essence، حنا ما شفناش، انا حتى انا وما شفتهاش، كان خازنه منا مور الناموسيه. كي ناضوا معاه فات يجري، راح جبد البيدو تاع l'essence وقعد يكب، قعد يكب فيه على الغراوين، قاعد تعمروا l'essence. déjà كنت تشموا في ريحه l'essence. من بغى يشعل البريكه طاح على ال four، طاح فوقه l'huissier وهذاك البوليسي قضبوه. هو déjà عينيه انقلبوا، déjà هو مريض في العسكر، كانوا يديروا له البرة تاع فاليوم ومريض من قلبه. عندي كل 15 jours نديه سبيطار كبير ندير له البرة. هيا جاي هو دوك يقول لي خرجي، وانا وين نديهم بهادو خبزه؟ وين نروح؟ ما عندش وين نروح انا، ديروا لي حل. انا ولدي عنده 4 سنين، هو عنده زوج اولاد، واحد 6 سنين واحد مازال ما يزيد. عندنا غوريانه عندها عامين، كاع الدراري كاع مرض بال l'asthme. حنايا كاع نتمشوا بالدواء، ما ناكلوش الماكلة ناكلوا الدواء، ملي سكننا في les caves ناكلوا الدواء. في هذه البلاد يا يديروا لنا حل يا خلونا ندبروا على رواحنا، يديروا لنا حل فينا وفيك الخير. ماذا بينا نعيشوا كيما الناس، ماذا بينا خويا ما نعيشوش عيشه تاع طوبات. حنا رانا عايشين كي طوبات خويا، الا كان عيشه تاع طوبات ويبريزوك في بلادك يزيدوا يقولوا لك خرج برا، سما ما على باليش غادي نديروا حنا.